الله معكم أحبائي. هل تستعد رومانيا لمرحلة جديدة من التوتر على الجبهة الشرقية لحلف الناتو؟ خلال الأيام الأخيرة اتخذت بوخارست إجراءات وتعديلات لفتت انتباه العديد من المراقبين، ليس لأنها تغير موازين القوى وحدها، بل لأنها قد تعكس تغيرا في طريقة استعداد دول الجناح الشرقي للناتو للتعامل مع البيئة الأمنية المحيطة بها. فنحن أمام إجراءات دفاعية اعتيادية، أم أن هذه الخطوات تشير إلى مرحلة جديدة في استراتيجية الناتو على حدوده الشرقية؟ في هذا الفيديو سنتحدث حول ما الذي تغير، ولماذا حدث الآن، وما الذي قد يعنيه ذلك بالنسبة لرومانيا ولحلف الناتو وللحرب الدائرة في أوكرانيا. أولا، لماذا تحظى رومانيا بهذه الأهمية؟ عند النظر إلى الخريطة نجد أن رومانيا ليست دولة حدودية عادية، فهي دولة في الاتحاد الأوروبي والناتو، وتطل على البحر الأسود، وتجاور أوكرانيا ومولدوفا، وتقع بالقرب من منطقة ترانسنستريا الانفصالية، وبالتالي أصبحت منذ بداية الحرب الروسية الأوكرانية إحدى أهم دول الجناح الشرقي لحلف الناتو، ومن خلالها تمر طرق لوجستية مهمة، كما تستضيف قواعد عسكرية وقوات تابعة للناتو، إلى جانب نشاط متزايد في البحر الأسود. ما الذي تغير؟ بحسب المعلومات المعلنة، قامت السلطات الرومانية بإجراء تعديلات على بعض القواعد والإجراءات المتعلقة بالأمن والدفاع. الهدف المعلن هو منح المؤسسات المختصة مرونة أكبر في التعامل مع أي تهديدات حديثة، خصوصا مع ازدياد استخدام الطائرات المسيرة والهجمات بعيدة المدى والحوادث التي قد تمتد آثارها إلى الدول المجاورة للحرب. وترى بوخارست أن طبيعة التهديدات تغيرت بشكل كبير خلال السنوات الأخيرة، وأن القوانين القديمة لم تعد كافية للتعامل مع جميع السيناريوهات المحتملة. ولكن لماذا يحدث هذا الآن؟ التوقيت ليس عشوائيا، فمنذ أشهر شهدت المنطقة المحيطة برومانيا عدة حوادث مرتبطة بالحرب في أوكرانيا، من بينها سقوط حطام طائرات مسيرة أو صواريخ بالقرب من الحدود، إضافة إلى تزايد النشاط العسكري في البحر الأسود. ورغم أن هذه الحوادث لم تؤدي إلى مواجهة مباشرة بين الناتو وروسيا، فإنها دفعت العديد من الدول إلى إعادة تقييم جاهزيتها وإجراءاتها القانونية والعسكرية. وفيما يعني ذلك بالنسبة للناتو، فمن المهم الإشارة إلى أن هذه الخطوات لا تعني بالضرورة أن الحلف يستعد للدخول الحربي بشكل مباشر، لكنها تعكس اتجاها واضحا داخل دول الجناح الشرقي نحو رفع مستوى الجاهزية وتسريع الاستجابة لأي حادث قد يقع على الحدود. فالناتو يواصل منذ سنوات تعزيز وجوده في رومانيا وبولندا ودول البلطيق عبر نشر قوات إضافية وإجراء تدريبات عسكرية وتطوير أنظمة الدفاع الجوي وزيادة التنسيق بين الجيوش وإقامة بعض الأمور. وبالتالي يمكن النظر إلى الخطوات الرومانية باعتبارها جزءا من هذا المسار الأوسع. وكيف تنظر روسيا إلى هذه التطورات؟ هنا من المرجح أن تنظر موسكو إلى أي تعزيز للإجراءات العسكرية أو الدفاعية على حدود الناتو باعتباره جزءا من سياسة الاحتواء الغربية. وفي المقابل تؤكد دول الحلف أن ما تقوم به يهدف إلى الردع والدفاع، وليس إلى التحضير لعمل هجومي. وهذا الاختلاف في التفسير من التحركات العسكرية هو أحد أبرز أسباب استمرار التوتر في أوروبا الشرقية. وفيما يتعلق بموضوع السؤال يطرح، هل نحن في مرحلة جديدة؟ قد يكون من المبكر القول إن المنطقة دخلت مرحلة مختلفة بالكامل، لكن من الواضح أن الحرب في أوكرانيا لم تعد تؤثر داخل الأراضي الأوكرانية فقط، بل دفعت الدول المجاورة إلى تعديل قوانينها وتطوير قدراتها الدفاعية وإعادة النظر في كيفية التعامل مع كل هذه المخاطر الجديدة. وبالنسبة لرومانيا، فإن موقعها الجغرافي يجعلها في قلب هذه التحولات. في النهاية
لا يمكن فهم الخطوات الرومانية بما نزل عن التطورات المستمرة في البحر الأسود والحرب في أوكرانيا، وقد تكون هذه الإجراءات دفاعية في نظر بوخارست وحلف الناتو، بينما قد تراها موسكو جزءا من توسع البنية العسكرية الغربية قرب حدودها. ويبقى السؤال الأهم: هل نشهد مجرد تحديث الإجراءات الأمنية، أم أن الجبهة الشرقية للناتو تدخل بالفعل مرحلة جديدة ستؤثر في مستقبل الأمن الأوروبي خلال السنوات القادمة؟ أتمنى مشاركة آرائكم في التعليقات، مشاركة الفيديو، وشكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.